Hey hey allihopa and welcome to my video. اليوم باش نعمل فيديو باش نحكي فيه على العيشة في السويد وكيفاش السيستم وكيفاش كبرت غادي وش نحكي لكم كل شيء على السويد. كما تعرفوا انا كبرت في السويد حتى تكشي عمري 18 سنة وقت اللي خذيت الباك وجيت لامريكا. نحس روحي انا ياسر لاكي بيكوز كبرت في بلاد ياسر تحفونة وفيها عباد ياسر محلاهم وتعلمت برشا حاجات ياسر يفتقوا. السويد هي بلاد اسكندنافية بحذا النرويج وعندك فنلند وعندك دنمارك بحذاها ويحكيوا اللغة السويدية غاديكا. السويد من احسن بلدان تنجم تكبر فيها وتنجم تعيش فيها. انا نتصور اللي نهار اخر نحب حتى انا ولادي يكبروا غادي، على خاطر كي تكبر غادي تتعلم برشا حاجات، تتعلم انك تقدر العباد، تتعلم يكون عندك معناتها رحمة العباد الاخرين، you very honest person، تكبر عبد هيك اللي متوفر لك كل شيء وكل شيء سهل والعباد تحسهم vraiment genuinely caring and just very nice people. انا ما قريتش اليونيفرسيتي في السويد، اما قريت الهاي سكول والكلاسات الكل اللي قبل. هاي سكول was amazing فريمون، قريت ناتور غاديكا. الحاجه الباهيه اللي ابار اللي هما يقريوكم الحاجات في الكتب وما نعرفش شنو، تخرجوا وتشوفوا تتعلموا في الطبيعه ويوريكم حاجات سور لا بلاس. مثلا قريت فرنسي، هزونا لفرنسا، عدينا جمعه بحذا عائله فرنساويه باش نتعلموا اكثر الفرنسي، وجاو بحذانا نحبوا نتعلموا على الناتور، نقراو عليه ونمشيو مع بعضنا كلاس كامل بسكرو نشوفوا الناتور بالحق، نشوفوا الحاجات في الطبيعه، نشوفوا شنو ما انواع الفيجيتيشن معناها plants وحاجات كيما هكا. So the good thing with education in Sweden هو انت تتعلم theory but also the practical way. معناتها they invest in education, they invest in their kids. ثاني حاجه السيستم تاع السويد ياسر مرتاحه. I feel so safe. وقت اللي نهبط في مطار في السويد نقول حاسه روحي هوم. I feel safe. نحس اللي السيستم غاديك تنجم تديرها بيا no matter what. خاطر تعرفوا في امريكا كان يصير لك حاجه هكا ولا هكا ديما لازم عندك اسيورونس وكل شيء is not safe. فهمت؟ تنجم تخسر خدمتك في اي لحظه، تنجم تخسر كل شيء في اي لحظه. في السويد ثم sense of security. حتى كي تخدم معناتها تحس sense of security in everything. you feel safe على الاخر غاديك. الاديوكيشن للسويديين بيان سور بلاش، ابار اللي بلاش يعطيوك فلوس على خاطر انت تقرا. والخدمه في السويد انا كيما تعرفوا خدمت في السويد، خدمت كوم انجينيور، فريمون من احسن اكسبيريونس في حياتي. الخدمه نحبها على الاخر. ما تصوروش قداش شخت كي خدمت غاديكا، وما تصوروش قداش عجبتني الخدمه وعجبوني العباد مش نورمال فريمون. اولا نعملوا فيك فيك هذه كل ساعه ونص الناس الكل توقف ما عادش تخدم ونمشيو نعملوا قهوه وناكلوا معها حاجه ونقعد نحكيو جروب كامل. انا I was really surprised. like my schedule في الخدمه وقت اللي كنت نخدم نبدا 7:30، 9 غير ربع نتلموا الكل عندنا معناتها كيما البلاصه نقعدوا ناكلوا فيها، ناكلوا البريكفاست بكده فروكوست بريكفاست بالسويدوا، ونقعدوا نحكيو كل شيء. بعد ما ناكلوا الفروكوست نمشيو نخدموا هكا كل شيء، وبعد 11:30 من بعد ساعة ونص أخرى ساعتين هكاكا نتلاموا كلهم نعملوا فيكا وكلهم عليهم كلي بالكاب متاعهم يمشيو ياخذوا القهوة. و I don't know, it's amazing how sweet they are. وقت اللي زادة تحكي معاهم تلقى تخدم مع بيت أكبر منك ب30 سنة ما تحسش الفرق نتاع العمر على خاطر they're so down to earth. حاجة أخرى أني راها ياسر تحمونا في العباد السويديين اللي هما very selfless، شبعانين من الدنيا، genuine، اللي ثم ما يخدموش مخاخهم معناتها. ونحس روحي vraiment home غاديك على خاطر I belong with the Swedish people. ما نجمش نخدم مخي اللي ثم و I don't know, they're just really amazing. حاجة أخرى ما ثماش كلي social status معناتها أنت غني وأنت فقير، كل كيف everybody's respectful to each other. الناس الكل عاملهم بفرد طريقة، ما تحسش التميز. بكري بتدخل كي كنت صغيرة نحس شوية راسيزم but now not at all. like I don't know، ما نعرفش كي كبرت وكل قد تلمو نحس روحي معناتها سويدواز. I feel I belong معناتها. I haven't felt racism in the last 5-6 years. شنو آخر؟
او ماي جاد كيفاش السويديين يكبروا ولادهم فريمون حاجه واو. اولا الام كي تحبل وتولد وكل يعطيوها عام ولا عام ونص هو ما تخدمش معناتها ويخلصوها paid maternity leave. ابار زاد البو كيف عند الحق باش ياخذ وقت باش يتلهب البيبي في الدار. والبو والام في تونس مثلا عندنا الام تعمل كل شيء، الام تربي الولاد وبوها وجوست يفجع شويه الولاد يعطيو شويه مصروف. نو في السويد كيف ما البو كيف ما الام عندهم اهميه في الحياه نتاع الصغير، وبالحق معناتها ترابو مش نورمال يتلهب اولاد وكل شيء. فريمون حاجه تعجبني على الاخر معناها. ومن اكثر الحاجات اللي بتتخ نرى علاش انا نهار اخر ناخذ واحد من السويد على خاطر ينجم يتلهب بالولاد، ينجم فريمون يكون بو مش نورمال. حقوق المرأة في السويد وينش نبدا؟ المرأة عندها قيمتها، المرأة فريمون عندها بلاصتها في السويد. كما تعرفوا السويد فيمينيستيك كونتري، حقوق المرأة حاجة ياسر كبيرة، وبالحق ثم برشا حقوق نتاع المرأة. even though there are so many laws مع المرأة وكل شيء، ما تحسش معناتها المرأة تتجبر على الراجل كيف ما في أمريكا ولا حاجات كيف ما هكا، بالعكس تحس ثم sense of harmony في لي كوبل. اللي فريمون تحس country led of very little ego، وعباد عايشين كل ما يخدموش مخاخهم، كل عايشين جست فرحانين ما يهمهمش شنو هيك عملوا صلاح، معناتها they're living for the moment. فريمون السويديين يعرفوا كيفاش يعيشوا، وهذا بالحق شفتها كيف خدمت في السويد وتوكا كبيره نجم نلاحظ برشا حاجات. توكا حكينا على الخدمه، الاولاد، السيستم، شنو اخر؟ او ماي جاد حاجه اخرى في السويد اللي تنجم ديما تباسكل فريمون. حتى الباص نتاعي ديما تلقاه يباسكل بحذايا، العباد تموت على البسيكليته. everything is just easy، كل ما يصابوش في حتى شيء. وفريمون حاجه اخرى لازم نحكي عليها هو الطبيعه في السويد، قداش العباد متثقفين على الانفايرمنت وكيفاش يتلهوا بالطبيعه. وفريمون ما عندك حتى فكره، بريسك ما يحبوش يخدموا بحاجات في الاوراق، حتى من ميل تويكا معناتها البوسطه ولاو يعملوها اونلاين بشويه. التطور اللي في السويد ياسر محلاه. مثلا الزبله ويكومبوست، تحط الزبله اللي تاكلها وحدها، بلاستيك وحده، البابي وحده، والزبله هذيك نستعملوها باش يعملوا بايوغاز ويستعملوه في الكيران باش الكيران معناتها تمشي بيه. فهم تلمون السويد بلاد متقدمه. حتى انا اللي معناتها في امريكا ونمشي للسويد نحس السويد متقدمه اكثر من امريكا في برشا حاجات، معناتها الطبيعه والخدمه والهارموني. there is a very good system that takes care of you. تحس روحك في ايدن امينه كي تلقاك في السويد. بتدخل هذا اللي ما تلقاش في امريكا ولا تلقاش في تونس، نتصور ما تلقاش في اي بلاد اخرى ابار في دي بي سكانديناف بتدخل اوروبيان وكل شيء. عندهم كولتور ياسر محلاه. مثلا في الشتاء برشا يمشي يعملوا سكي، في الصيف يعملوا ميتسومر افطون. عيد الصيف عندنا 6 جوع، عيد الجمهوريه يظل اسمه ناسيونال دار. عندنا برشا اعياد. كريسماس is so amazing and so cozy في السويد. اللي عندهم كولتور ياسر محلاه وكبرت انا عليه ونقدروا على الاخر ونقدر السويدين على الاخر. وحاجه ياسر انا فرحانه بها اللي انا فريمون كبرت في السويد وخديت برشا تميزات من البلاد هذيك، خاطر كي كنت في تونس فهمت اللي انا بتدخ منش برشا تونسيه in my ways to be and in my lifestyle. حسيت روحي انا انس سويدواز على باز تونسي كولتور تونيزيا but I felt really at home في السويد. وحسيت اللي العباد ياسر محلاهم. شنو نجم نقول اخر؟ الخدمه ثم برشا اوبورتونيتي، عباد التعاون، بتدخل السويدوا هكا شويه لرواحهم اما كي تعرفهم ياسر عباد محلاهم. السويد اون بلوس عندها برشا ناسيوناليتي اخرين، مثلا البلدان نتاع حرب ثم توانسه وثم من كل بلاد معناها، وتويكا برشا عرب وبرشا مسلمين زاده كولتور اسيميليتد في بعضهم، معناتها تلقى كل شيء. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. باش نكمل لكم جمله سويديه. Tack för att ni tittade och hoppas ni gillar min video. Ha det så bra!